السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا اليوم راح احكي لكم عن موضوع كلش مهم. الموضوع هو شلون تصير ملياردير. اليوم راح اعلمكم شلون تصير ملياردير باثنين شغلات. شلون؟ اول فكرة انك تصير ملياردير، هسه احكي لكم. بس تصير ملياردير لازم يصير عندك فلوس. ثاني شغلة، الفلوس هاي تبدي تشمر بها بالقاع وانت راح تصير ملياردير. بس شلون تجيب الفلوس؟ هسه راح اعلمك شلون تجيب فلوس. مثل هذا راح اخليكم اياه. هذا عن الملياردير، هو يبوق هالفلوس، واكو واحد لا ورث. فانت ورث لو بايقها؟ طبعا اني ورث، وانتم بالعراق اكو هواي ناس، يعني اكو بالعراق عايشين بأوروبا وهيج. يعني شلون اوصلكم فكرة؟ هم الفلوس يجيبونها ورث من بوق، يعني ورث من بوق. وانتم منين تجيبها؟ انا ما عندي عقل وجيت اسوي هالشي. انا يعني جاي احكي، اعذروني، يعني كنت اسولف.